السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله نبداو لا فورماسيون اللي كنت وعدت بها، اللي هي لي سيناميكس لي فيرسيون كاملين. غنحاول ما امكن لو بلو ماكسيموم من ديتايي باش غنعرفوا لي ديفيرون فيرسيون اللي كاينين، لوتيزاسيون ديال كل فيرسيون صالحه، وبزاف ديال الجوانب ان شاء الله غنشوفوهم. قبل ما نبدا لا فورماسيون بغيت نهضر شويه على لاشين. لاحظت بانه بزاف ديال الميساج كيجيوني على لاشين بانني ما كنديرش لي فيديو مسويفين، مره كنهضر في هذا السوجي مره كنهضر في هذا السوجي. لا، انا اون فوا كنبدا من فورماسيون، سورتو لي فورماسيون تيوريك، يعني كنحطهم في دي بلاي ليست اللي غيكون فيديو تابع الفيديو، يعني ما يمكنش تفرج في الفيديو الخامس وانت ما مشيتش للرابع، يعني ضروري خصك تمشي بالترتيب ديالهم. ابار من لي فيديو اللي كندير سوغ تيغان ولا هادو كيكونوا الياتوار، يعني ما كيكونوش تابعين لنفس السوجي. بحال باغ اكزومبل لا فورماسيون اوتوماتيزم، كندخل بلاي ليست كنمشي كنلقى لي فيديو ديالها كاملين محطوطين هنايا، هما كاملين لي فيديو ديالها كاملين. لا فورماسيون تي بورتال هي لي فيديو فيها 15 فيديو. بالنسبه للكونفرتيزور دو فريكونس حاليا حط فيه 3 فيديو. هاد الفيديو الجايه ان شاء الله حتى هي براسها غتحط مع لي كونفرتيزور دو فريكونس. لي كومونيكاسيون فيها دي فيديو، هذا هو الميت. ما كنقدرش نحط بزاف نظن تكون يعني شويه مشارجه بالوقت. واحد القضيه اخرى كنطلبها واول مره غنطلبها هي بليز بارطاجيو لو ماكسيموم لاشين، ابوني، حيت للاسف نقدر نقول لكم 70% من الناس اللي كيتابعوني في لاشين سو سون با دي زابوني. لا يعقل انني نشوف اون فيديو كنلقى فيها 2 كيلو ديال لي فيو، 3 كيلو ديال لي فيو، كنلقى 70% منهم ديال الناس لي زابوني. زعما الا ابونيتي ما فيها عيب، بالعكس عندك الربح الا تابونيتي غيوصلوك لي فيديو، كل ما تحط شي حاجه غتوصلك انت الاول. اونطونك ما كنتيش ابوني غتبقى حافظ السميه ديالي وغتبقى تخليها، ما غتفيدك بوالو، ما غتفيدني بوالو. يعني هادشي انا ما كنبزاش، ولكن يعني هذا طلب بسيط مني، ونتمنى ان شاء الله نشوف النتيجه ونتوكلوا على الله. نبداو لا فورماسيون. بالنسبه لي سيناميكس، لا فيرسيون سيناميكس كاملين هما اللي كنشوفوا قدامنا، فيهم ديفيرون تيب، ديفيرون موتور اللي كيمشيو معاهم. من بعد ان شاء الله غنمشيو للاس 120 لا غام هذه اللي انا كتعجبني بزاف، غنديطاييها معكم حيت اظنكم انها واحد لا غام اللي شويه بوك سايز ولا فورم. بالنسبه للناس بزاف كيلقاوها في لوزي مع اظنكم كتجيك واحد لا فورم اللي شويه سبيسيال ما كتعرفش منين تبدا ليها، وكاين يعني دي كال اللي تحط فيهم كتلقى مثلا كتجي برونشي لو بي سي ديالك، مثلا تبغي تكومونيكي مع تصدق برونشي البي سي ديالك في لونطري درايف اللي كيصدق ضرب لك البي سي، ولا ضربتي الفارياتور، ولا يعني بزاف ديال لي زيرو انا شخصيا حضرت ليهم. ان شاء الله هاد لا فورماسيون هادي غنحاولوا نفهموا هاد لا غام سيمنز لوتيزاسيون ديالها بالضبط شنو هو، وكيفاش غنتكومونيكي معاه، كيفاش غندير الدياغنوستيك. سورتو انا في لي فيديو ديالي ما كنحاولش ناتاكي بارتي بروغراماسيون بزاف، انا كنحاول اتاكي بارتي مانتونونس هي الكاستيت. لا بلوبار ديالنا ما كنخدموش في لا بروغراماسيون، كنخدموا في لا مانتونونس، يعني كيفاش واحد الاوتي قدامي كيفاش نستعملها وكيفاش ندخل في لي كومونيكاسيون مع لي فارياتور الاخرين. الو نتوكلوا على الله ونبداو لا فورماسيون. انا هذا الفيشي غنخدم به هو لي فيشي ديال سيمنز مكتوب بالونجلي، يعني غنحاول ان شاء الله ندرجو لكم شويه. بالنسبه لهاد لي غام هادو ديال سيناميكس عندنا فيهم 6 ديال لي فيرسيون، 6 ديال لي فيرسيون اللي هما هادو كنشوفوا قدامنا. عندنا ديستريبيوتيد اسي اللي كيكون واحد الموتور انتيغري وسط منو لي فارياتور، كيكون لي بوك سايز سينجل اكسيس، يعني ان سول موتور، وكاين دوبل موتور. يعني باش تفهموا كاين دي بلوك باور موديل، يعني لي بلوك دو موديل دو بويسونس اللي فيهم اون سول سورتي، يعني كيكومونديك موتور واحد، وكاين اللي فيه دوبل سورتي كيكوموندي، يعني كيتسمى دوبل اكس، يعني دوز اكس كيتكومونداو لك ميم طون. افترضوا عندك مثلا واحد لامبريمونت اللي مثلا فيها 16 الاكس، غتحتاج 8 ديال ليزاكس. الا كنتي خدام اون دوبل، الا كنتي خدام اون سينجل غتحتاج 16 لاكس كامله. عندك اون امبريمونت خدامه مثلا الماشين فيها 4 اكس، عندك دو شوا، يا سوا تخدم بالدوبل
وغتخدم بدو موديول باور موديول، ولا غتخدم بواحد وغتخدم بربعه. ساشون كو هاد لي بوكس سايز ولا لي فورم ديالهم كاملين كيمشيو حسب لي بويسونس. بالنسبه للاخر يعني بلوك سايز، وعندنا شاسي اسي وعندنا البوك سايز اللي كيمشيو دي سي اسي، هما اللي غنطرق عليهم في لا فورماسيون الجايه ان شاء الله، يعني في لي فيديو اللي جايين قدام. دي سي اسي يعني لونطري ديالو دي سي وكيخرج لك في لا سورتي اسي. تقول لي لا واش دي موتور كونتينيو؟ لا، دي موتور التيرناتيف اللي هما دي موتور سانكرون، ولكن الباور موديل كتدخلو غير دي سي اللي كتجي من واحد الانفيد كيتسمى واحد الباور، واحد موديل دو ليني اللي هو اللي كيدخلنا تريفازي وكيرودريسيا باش هاد لي سير هاد لي درايف كتجيهم دي سي واجده في ان جو دو باغ، ان بتي جو دو باغ انتيغري فيهم. ديجا كاين عندي واحد لا فيديو نحط لكم اللين ديالها هنايا. كان ان شونجمون ديال هاد بوك سايز، هما يسموهم بوك سايز اللي هو بحال الدفاطر كيتحطوا بحال الشكل ديال الكتوبه. وكاين الكومباكت بوك سايز فيه دي سي اسي، هادو كاملين فيهم ملتي اكس. وكاين الشاسي اللي كيركبوا سوغ ارموار اللي هما كبار، يعني هما لا فورم اللي حنا مولفين بها فيهم دي سينجل اكس. الوغ بالنسبه للديستريبيوت كيمشيو من 0.75 حتى 2 اش بي اللي هي من 0.5 حتى 1.5 كيلو وات. كيكونوا جي موتور كبار، ما نلقاش موتور ديال مثلا ديال 100 كيلو وات وغنلقاو فوق منه فارياتور، امبوسيبل. علاش هادو غير ميم في لي مارك اخرين، في لانز، في الموتيك وفي لي فيرسيون جداد ديال الموتيك كاملين كيكونوا دي بويسون صغار. علاش كيصلحوا هادو؟ كيصلحوا تو سامبلومون اننا الا كنا غنخدموا واحد موتور صغير وندير له فاريتور في الارمور ونتيري كابل، يكون الفاريتور انتيغري في السم الاخر بحال دي بوبينوار وهكا. يعني كيتجيك ان بلاصه دير ارمور كبيره وسورتو ان كونستركتور كتربحوا لي سباس بس ما يدير ان ارمور ديستريبيسيون اللي فيها لي فاريتور، كيكون الفاريتور لاصق فوق من الموتور كيدير غير اون بورني ديال لي كوموند صافي وكينوض نايض. سورتو لي بوبينوار اللي كيكونوا صغار. لي بلوك سايز ردوا البال، راه عندنا بلوك سايز وعندنا البوك سايز. بالنسبه لي بلوك سايز كيمشيو من 0.5 حتى 120 اش بي اللي هي 90 كيلو وات. بالنسبه لي طونسيون اسي 380، بالنسبه لي طونسيون 200 حتى 240 كنلقاو بان كيمشيو حتى ل 1 اش بي. شي الفرق فين كاين في الطونسيون؟ الطونسيون طايحه بويسونس طايحه، طونسيون كبيره بويسونس كبيره. في طونسيون ديال 500 حتى 690 ما كاينش عندنا. هادو كاملين تقريبا ما نلقاوش، ما نلقاو حتى الشاسي هو اللي كاين هاد الطونسيون هذا. هادي تقول لي ما كايناش في لوزين 690 فولت، غنقول لك لا كاينه. بحالاش؟ كتلقى دي التيرناتور اللي اشنو كيديروا؟ كياخذوا ان فارياتور كيكومونديو به التيرناتور. هذا التيرناتور كيدير لنا جينيراتور دو طونسيون ديال 600 فولت باش كيخدموا بهذه السيرفو موتور. وهنا في المغرب عندنا بزاف موجودين، لقيتهم بزاف دي سوسيتي خدمت دير دي انترفونسيون فيهم على حسب هاد لي جونغ ديال هما في البروغراماسيون عادي ما كاينش فرق. هو داك ما يسيدكش كتقول مال هذا موتور خارج ليا الضو عطيه الضو خارج ليا الضو، ما كنعطيهش ميكانيك كنعطيه الكتريك، كندورو الكتريك وكيجينيرا ليا اون طونسيون الكتريك. ما صلحليش انني ندير في هاد لي فيديو في هاد الشيء حيت كيكون اكسكلوزيف للماليه، يعني ما نقدرش انا نصورو. ان شاء الله الا جات شي فرصه اللي لقيت انا حريه التصوير ولا شي حاجه نقدر نحط لكم دي كافيين. بالنسبه لي شاسي ما عندناش في المونوفازي، ولكن عندنا في التريفازي كيمشيو من 150 من 150 حتى 340 اش بي اللي هي 250 كيلو وات. بالنسبه لي بوك سايز فيهم دي سي اسي، ما كاينش بوك سايز اسي وكاين ملتي اكس وكاين سينجل اكس. بوك سايز في ملتي اكس وفي سينجل اكس، في هنايا في الاخر دايرين غير هكا، وهي في الاوكا كاين ديال السينجل اكس. لي بوك سايز كيمشيو اسي ملتي اكس كيمشيو من 1.2 حتى 13 اش بي كومباكت، لي صغار شويه هادو، الاكس هادو كيوصلوا كبار، هاد الكومباكت شويه صغار في لا فورم ديالهم. وكاين الشاسي اللي كيوصل حتى 1000 اش بي اللي هي 800 كيلو وات. وانا شخصيا اكبر واحد كنت بروغراميتو درت ماشي بروغراميتو، درت له مانتونونس و موديفيكاسيون في البروغرام، كنوصل لونفيرون ديال 660 هكا كيلو وات. كونترول مود يعني هادو كاملين كيسبورتي نفس الكونترول مود اللي هو
tension, fréquence, vecteur without encodeur, ou là où donc il y a une commande vectorielle avec ou sans encodeur, les cerveaux avec ou sans encodeur. فاش كنجيو نهضروا على لي زونكودور هنا غنلقاو دو تيب يعني واحد دو موديل اس ام سي واش غيكون يعني انتغريم فيه ولا غيكون اكسترن. هذه ان شاء الله غنشوفوها فاش غنجيو نهضروا على الكومباكت سايز غادي طيبوا هاد لا فيرسيون هادي تما غنلقى غنهضروا على لي تيب ديفيرون ديال الاركتيكتور ديال الريزو حيت هنايا الريزو شويه مختلف. بالنسبه للكومونيكاسيون كاملين كيسبورتيو البروفينيت البروفيبوس ليترنت اي بي اليو اس اس. اليو اس اس هو اللي كيتلقى بزاف داخل وكتلقى ميم بروفيبوس بروفينيت غير اليو اس اس في الترانسميسيون ديال لي دوني. Le can open, le mode bus TCP/IP, bus direction interface. بالنسبة لي فونكسيون flying rostar circuit, automatic rostar, basic positioner. هادو لي فونكسيون اللي كنلقاوهم ديجا يعني انتيغري عندنا في لي تكنولوجي كونترولور اللي كاين تيك بيفيرينغ البيكو تكنولوجي هي اللي يعني غنجيو نبداو نسمعوها بزاف. هاد التكنولوجيا هادي مستعمله بزاف. دي سي سي موسيون كونترول ويدسي موسيون هو حتى هذا مهم بزاف. والنيميريك كونترول ويدسي نيميريك هذا بالنسبه لي ماشين سي ان سي. موتور كونتابيليتي دي موتور سانكرون اندكسيون سانكرونوس توك لينير. بالنسبه لهذا التيب ديال ديستريبي كنلقاو غير هاد لي سانكرونوس. بالنسبه لهادو كاملين كنلقاو 3 تيب دو 4 لي تيب دو موتور. دي موتور لينيير لي موتور لينيير اللي تصادفات هنايا كنت هضرت عليه في واحد لا فيديو بزاف كانوا سولوا ما فهموش. هما دي موتور اللي كنربحوا فيهم لا فيتاس او الكوبل كيتستعملوا بزاف في لي زيكسترودوز كيكونوا فيهم دي موتور غوند وكيكونوا فيهم دي موتور بلا يعني ا روتور بلا موتور تقدروا تكتبوا عليها في جوجل دي موتور ا روتور بلا. دوغري دو بروتيكسيون بالنسبه لي موتور انتغراتيد فيهم فارياتور الاي بي بيان سور يكون طالع اللي هو الاي بي 65. علاش طالع؟ حيت هذا غيكون في لو تيران ما غيكونش في لارموار غيكون انتغري في لو تيران يعني غيصبرك لا بوسيير غيصبرك شي اقتراض الماء غيطيح فوق من لانديس بروتيكسيون كيكون طالع. بالنسبه للبوك سايز لانديس بروتيكسيون طايح بزاف اللي هو الاي بي 20. بالنسبه للشاسي الاي بي 20 وكيوصل حتى الاي بي 43 على حسب لوتيزاسيون ديالو. لي بوك سايز الاي بي 20 حيت هادو كيكونوا كاملين وسط لارموار ما كيتستعملوش برا ما كيسوبورتيوش ميم لا فونتيلاسيون ديالهم الا وقفات لك ساهل انه يوقف. الكومباكت اي بي 20 حتى هو كيكون وسط لارموار. والشاسي من الاي بي 0 للاي بي 20 حتى هو كيكون في لارموار كيكونش معري وكيتكون ريفروديسمون بالماء. اغلبيتهم كيكون ريفروديسمون بالماء يعني ريفروديسمون فورسي بلو ديريفي. بالنسبه لا كونفيغوراسيون البروغراماسيون عندنا بزاف ديال اللوجيسيال. عندنا ستارتر عندنا ستارت درايف عندنا سيزر. انا خدمت بستارتر خدمت بستارت درايف. سيزر ما عمري احتاجيتو ديتي كونفيغورتو. كاين واحد اخر سيموسيون سكوت اللي هو انتغري وسط منه ستارتر. شنو الفرق بين ستارتر و سيموسيون سكوت؟ فرق واحد اللي هو ان ستارتر انتغري وسط سيموسيون سكوت. الا عندك سيموسيون سكوت في البيسي ما غيبغيش يتانساك ستارتر. الناس اللي كيحتاجوا يديروا غير لا مانتونونس بلا ما يتقاتل مع السيموسيون سكوت اللي هو ديجا خصك ليسونس وخصك ستارتر غراتوي. ستارتر غراتوي تقدر تخدم به ما محتاج فيها ليسونس لا والو. فاش كتكون خدام في سيموسيون سكوت وكدير لابيل مثلا كونترول يونيت باش تكومونيكي معها راك اوتوماتيكمون راك خدام في الانترفاس ديال ستارتر ما تلقاش الفرق. السيفتي تكنولوجي يعني لي تكنولوجي ديال السيكوريتي. سيف توك اوف سيف اوبريتينغ ستوب سيف ستوب. سيف ستوب يعني لي مود داغي عندنا دو مود داغي. بريك كونترول كتلقى ميم دي موديل ديال الفريناج كيكونوا دي ريزيستونس فريناج كي كوموندي بار ان موديل دو فريناج كيكون يعني سورتو كي كومباكت سايز كيكون داخل فيها بزاف باش كيبروتيجيو. سيف براك تيست سيف سبيد مونيتور سيف ديريكسيون سيفتلي ليميتد بوزيسيون سيفتي بوزيسيون. بالنسبه لي سوليسيون اللي حنا واجهين عندنا في السوق وحطاهم لنا سيمانس هما هادو اللي كنشوفوا قدامنا هما هادو كاملين. عندنا هاد لا فيرسيون البازيك موسيون اللي هما الفي 20 والجي 110 دي والجي 110 ام اللي هو ديستريبيوت كيكون فارياتور انتغري في الموتور. هادو بثلاثه
كيتستعملنا في لو كونترول طونسيون فريكونس اف سي سي او فيكتور سون انكودور. هذا ما كيكونش فيهم انكودور، هادو ما كيكونش فيهم انكودور. من بعد كنلقاو لي جينيرال بيرفورمانس جينيرال، يعني يوتيليزاسيون جينيرال عادي اللي مولفين كنلقاو في ليزانسيون. كنلقاو جي 120 كثير بزاف، يعني غتلقاو بزاف لي زانستالاسيون عندكم. جي 120 سي انا شخصيا ما عمري تلاقيت هاد لا فيرسيون. جي 120 دي خدمت عليها. جي 120 او ما عمري لقيتها في شي انستالاسيون. جي 30 جي 150 130 150 هادو كاملين كيسبورتيو لنا طونسيون لو كونترول طونسيون فريكونس اف سي سي لي فيكتور ويد ان انكودور، يعني افيك او سون انكودور. انكودور تقدر ديزاكتيفي وتخدم بلا به. لي بويسونس بيان سور في جي 120 كيوصلوا حتى 400 اش بي 250 كيلو وات. بالنسبه للجي 120 كيوصلوا حتى 25 هما شويه صغار، هادو صغار منهم. هادو كيوصلوا حتى 200 اش بي مويان، هذا كبير. جي 130 كيوصلوا حتى 800. هادو تما كنلقاوهم بزاف في زانستالاسيون كبار، اغلبيه كنلقاوهم في لي فيرسيون ديال 600 كيوصلوا حتى 800 حتى 700 شي حاجه كيوصلوا، ماشي 800 700 600 شي حاجه ديال كيلووات. جي 150 كيوصلوا حتى 800 هي ديك 560 كيلووات. الوغ هاد لي جروب، هادو الثلاثه فين كنحتاجوهم البازيك موسيون؟ في لي بومب لي فونتيلاتور لي كونفويور، هادو هما اليوتيليزاسيون ديالهم الكبير. يعني فين الكونستركتور كيريكومونديك فين تستعملهم. انت راك بيان سور عندك الحق تستعملهم فين ما بغيتي، غير هو يعني فهاد لي بول فهاد اليوتيليزاسيون غيكونوا شويه ايديال، يعني مديورين لهاد الشيء. يعني غتلقى ميم في لي بارامتر كيجيوك ساهلين في هاد لوك هذا. بالنسبه لهادو ديال الجينيرال بيرفورمانس كنلقاهم في لي بومب لي فونتيلاتور لي كونفويور لي كومبريسور لي زيكسترودوز. زي باش قلت لكم كتلقاهم في ليكسترودوز، لي ماشين دو ريسيكلاج، ليكستروزيون، لانجيكسيون ماشي كاملين على حسب واحد تيب دانجيكسيون، لي كروشرز، لي ميكسور يعني اللي كيكونوا ميكساج ديال لي ماتيير بروميير وكذا. الهايت بيرفورمانس اللي هما السيرفو. عندنا الاس 110 اس 120 هما اللي غنهضروا عليهم في لي فورماسيون ان شاء الله في لا كونتيتي ديال لا فورماسيون. الاس 120 سي ام والاس 150. بالنسبه للاس 10 كنلقاوهم دي سيرفو، والسيرفو 5 لاكسيس بوزيسيون كتلقى فيه غير اكس واحد، كيمشيو حتى 125 اش بي اللي هي 90 كيلووات. بالنسبه للاس 120 كيمشيو حتى 6000 اش بي هي 4000 7 اش بي اللي هي 4.5 كيلووات. بالنسبه ل 120 سي ام كيمشيو حتى 6 هما نفس البويسونس، كيمشيو ل 6 هما كيبداو من 2 ما عندناش فيهم صغار. بالنسبه ل 150 كيمشيو حتى 1.2 صغار ما بين 100 اش بي حتى 1250 اش بي اللي هي 800 كيلووات. هادو دي بويسونس اللي شويه كبار. فين كيحتاجوا لي ماشين دو برودكسيون، لي زيكسترودوز الكبار، لي كونفيرتينغ، لومبالاج، لي ماشين دومبالاج، ميتال فورمي يعني اللي كيديروا ليكستروزيون ديال الميتال والاخر، ليكستروزيون بلاستيك، لي زامبريمونت، لي تكستيل سورتو التكستيل امبريمونت راه كيتجمعوا سورتو دوكا ديال حنا لا سوسيتي فين انا خدام كنديروا التكستيل في بلاستيك البي بي يعني كونستركسيون ديال لي ساك دومبالاج. عندنا بزاف هاد لي غام هادو ديال اس 120 و اس 150. لي بروسيس اوتوموتيف ويل غاز بابر رولر ميل تيست سوندر. ماشين تولز هما اللي كنلقاو هما لي ماشين سي ان سي. من بعد كنجيو كنلقاو لي دي سي ام. بالنسبه لي دي سي كلوزد لوب سبيد تورك يعني كان كونترول. بالنسبه للكونترول ابوك فيرمي فاش كنلقاوهم كيوصلوا حتى 24 اش بي. بالنسبه للام في كنلقاوهم طونسيون فريكونس وكنلقاوهم في لي فيكتور كيوصلوا حتى 160 اش بي. هادو كاملين كما شفنا كيتبروغرامو بهاد اللوغيسيال هادو اللي كنشوفو قدامنا. ستارتر سيناميك ستارت درايف كندير به الكوميسينغ لوبتيميزينغ والدياغنوستيك. سيزر سامبل بلانينغ اند انجينيرينغ والديتا سيليكسيون اند كونفيغوراتور.
بوزيسيون ان سيناميكس اسي ال في درايف فاميلي. بالنسبه لهاد لا فيرسيون هادي، بالنسبه لا فيرسيون في ولا فيرسيون جي ولا فيرسيون اس، هادو بالنسبه الفاليو هي في فاليو سيري، جينيرال سيري، سيستيم سيري. لي فايتور بازيك بيرفورمانس، ايزي اند اس، كونفيسيون جينيرال دو بيرفورمانس. هادشي كامل كنا شفناه في الاخر. الوغ بالنسبه لكلوزيد لوب لي بوكل فيرمي ديال الريغولاسيون، عندنا هنايا زايده، وهنا البيرفورمانس زايده بزاف. بالنسبه لانتيغراسيون اوتوماسيون سيستيم، كاملين كيتانتيغراو، غير هادو بجوج انتيغراو بزاف، يعني لانتيغراسيون توتال. لينيرجي ريكوفري تكنولوجي، هذا ما كيديرش يعني واحد ما كيربحناش في الانرجي، بالعكس هذا كيربحنا شويه، هذا كيربحنا بزاف، اون توت لا فورم ديالهم صغيره وكذا بزاف. بالنسبه للانتيغراسيون ديال السيفتي فونكسيون، بالنسبه لي في ما فيهمش، ولكن بالنسبه للاس في الجي والاس فيهم، الاس داخله بزاف. هنا غتشوفوا قدامنا هنايا لونفيرون لي فيرسيون كاملين اللي فيهم، من في حتى الجي حتى الاس، هما اللي كنا هضرنا عليهم قبيله. هذه واحد يعني واحد الشيما اللي هي تقدر توقف لا فيديو باش تقرا كل واحد شنو بالضبط ديالو، شنو لي دوني ديالو. بالنسبه لهاد لي فيرسيون، بالنسبه للبازيك اللي هما الفي لانستاسيون كومبونون، يعني واش غتكون وسط لارموار ولا برا لارموار ولا بوحدها في الاخر. جي 120 كنلقاوها ديستريبيود، حيت قلنا كتكون في سميتو يعني فوق من الفارياتور. 120 لا جي اس سي كومبونون، الاس غنمشيو للاس اس 120 كومبونون كتكون وسط لارموار، ام كتكون ديستريبيود برا، يعني طبعا تقدروا توقفوا. بالنسبه لي كونترول كل واحد كل كام شنو كتسبورتي لنا، تالي توقفوا. بالنسبه لي تيب كومونيكاسيون، الملتي اكس يعني تلقاي اكس يا دوبل اكس، هنا كتشوف كل واحد فيهم شنو كيقدر انه يعني تقدر توقف لا فيديو هنايا باش تقرا مزيان الطابلو بلا ما نضيع نزيد فيه زيد الوقت. نفس القضيه بهذا الطابلو هذا، الا بغيتي يعني مهتم به تقدر توقف لا فيديو هنايا وتقراه على راحتك. بالنسبه لهاد لي كام هادو كنقدروا نمشيو بهم من ام سامبل كونترول ديال لا فيتاس لواحد يعني واحد سيستيم اللي غيكون او بلان بيرفورمانس في السيكوريتي. هو هاد لا فليش اللي كنشوفو، يعني كنديبلاصاو من هاد ان سامبل فارياتور واحد الفارياتور اللي كيكون سبورتي بزاف ديال الحوايج. بالنسبه للاس 120، بالنسبه للاس 120 عندنا في هاد لي فيرسيون اللي كنشوفو قدامنا، عندنا درايف كنترول اللي هو كيمشي افيك الكونترول يونيت. من بعد نشوفو شنو هي الكونترول يونيت، شنو هو هذا الموديل وشنو هو هذا. عندنا الموسيون كنترول، هذا الموسيون كنترول كيكون عندنا سيناميكس دي يعني ان سي بي يو، ما كتكونش كنترول يونيت. وكنلقاو دي زانستاسيون كيكون فيهم اللي كيكونوا كبار كيكون سي موسيون دي بلس كنترول يونيت. عندنا لي ماشين سي ان سي كيكون بسي نيميريك، كيكون يعني كتكون عندنا انترفاس سي نيميريك، ما كتكونش اوتومات عاديه. بالنسبه لي زابليكاسيون، بالنسبه لهاد لي فارياتور هادو كنلقاو لي زابليكاسيون ديالهم، هادو كيتانتيغراو في الاس 7 يعني كيتكومونيكاو مع الاوتوماتيزم ديالنا العادي. كيخدموا في لي برودكسيون ماشين يعني في لي كونترول يونيت وفي لي سيناميكس وكذا، يعني بلي زافي كميم كتقدر انك تبروغرامي افيشور معاهم. بالنسبه كيقدروا يتكومونيكاو لنا مع لي سي نيميريك اللي هما لي ماشين سي ان سي، لي ماشين تولز او اوتر، يعني كتقدر انك تكومونديهم من دي مارك اخرين، يعني الان برادلي شنايدر، يعني اوبن سورس ما كيكونوش ما كانش كاملين، راه غير شي وحدين منهم، ماشي كاملين اللي كيتسبورت لنا هاد لي زوبسيون هادو. هما يعني لا كام كامله كتسبورت لا كام كامله، انت حسب شنو باغي دير كتشوف فينا وحده فيهم غتصلح لك. كما قال لك هنايا ديفيرون ابليكاسيون often require different automation system but you can always use the same drive system، يعني تقدر تستعمل غير مع ديك وحدين فيهم. ايديال بارتنر فور ايفري اوتوماسيون سيستم، انه كيسبورتا سيمانس كما كنعرفوا، كتقدر تكومونيكي مع لي فيرسيون كاملين. انتيغريتي دو كومونيكاسيون فيها ان كومونيكاسيون انتيغري بلوغ اند بلاي كوميكسينغ، يعني كندير عندك في الكونفيغوراسيون الاولى ديالك كتكون عندك ساهله انها تكونفيغوريها.
بالنسبه للسيناميكس اس 120 عندنا بالنسبه للبومب فونتيلاسيون كومبريسور شنو هما لي كونترول كومونسيون اللي نقدروا نديرو. وبالنسبه للبازيك شنو ديسكونتينيوس مونسيون شنو نقدروا نديرو يعني في كونتينيوس وفي ديسكونتينيوس. بالنسبه لي بومب عندنا سونتريفيغال بومب راديال اكسيال فان كومبريسور بالنسبه للبازيك. بالنسبه للميديوم ما كاين والو. بالنسبه للهايت عندنا هاد ايسونتريك وورم بومب اللي تقدروا تقراو براسكم. هذا يعني ليوتيزاسيون ديال كل فيرسيون شنو فيها. يعني هذا واحد كونترول ديسكونتينيو، هنا عندنا ان كونترول كونتينيو. بالنسبه لليوتيزاسيون ديالهم كنقدروا نلقاوهم في لي سيت لوجيستيك كيف ما كنقدروا نلقاوهم في لانجيكسيون بلاستيك ليكستروزيون بلاستيك لامبريماج الباكاجينغ كتلقاهم في لي ماشين سي ان سي. بالنسبه لي زاكس فور هايت بيرفورمانس ديناميك درايف ابليكاسيون. بالنسبه لي هايت بيرفورمانس سينجل اكس كنلقاو لي سونتريفيغ لي زيكسترودوز لي ميكسر او اكسترا. بالنسبه لي ميتي اكس كنلقاو ميم كنلقاو لي زامبريمونت كنلقاو بزاف د لي كا. بالنسبه للبوزيسيون اند موشن كنترول دي سيرفو كنلقاوهم في زامبريمونت دو بريسيسيون كيكونوا في يعني في لي ديبلاسمون سور اكس لي ديبلاسمون كنلقاو في الماشين وكنلقاو لي بريسيسيون. بالنسبه للسينجل اكس كنلقاو عندنا لا فيرسيون بوكس سايز اس سينجل او ملتيبل كنلقاو اس شاسي اللي كيقدر يوصل حتى ل 100 كيلووات. كنحتاج انا انفيد موديول اس دي سي باش غيكون لاليمونطاسيون دي سي الا كان هو دي سي. باور موديول كيكون اس موتور مود يعني انه كيقدر ياخذ عنده واحد سورتي دي سي يقدر ياليمونتي بها حوايج اخرين. بوكس سايز كيكون ديما هما في الدي سي اس يعني عندنا ان جدبار. الا حلينا هذا الكاش الزرق كنلقاو هنا جدبار. هذا هو الانفيد هذا هو موديل داليمونطاسيون كيدخل الطريفازي كيخرج دي سي 560 كيعطيها لنا هنايا في هاد لي جدبار. هاد لي جدبار كيكونوا هنايا الى درتو لا فيديو غتلقايها فيه. بوك سايز كومباكت تا هما نفس البرانسيب. وديستريبي كيكون انتيغري فيهم كيكون بيان سور عندهم هاد لو كابل سبيسيال هيبريد كيتسمى. سينجل اكس و ملتي اكس. السينجل اكس كنلقاو في هاد دو فيرسيون ملتي اكس كنلقاو في هاد 3 فيرسيون. قلنا بالنسبه لي بويسونس بالنسبه لي برانسيب كونترول اللي كاينين هادو امتى كتحتاج هادشي كتحتاج فاش كتكون كتبروغرامي ولا كتعرف راسك شنو باغي تصور شنو باغي دير. بالنسبه يعني واحد الدياغرام اللي غيجي بسيط بالنسبه للديستريبيسيون ديال لي بويسونس كنلقاو لا غام ديال السينجل اكسيس ديال البوكس سايز كتمشي من 0.16 تقريبا حتى هنايا حتى 120 اش بي حتى 120 اش بي. بالنسبه بيان سور في التريفازي في المونوفازي لا المونوفازي واقفه غير هنايا في 0.75. بالنسبه للبوكس سايز ملتي اكس يعني سينجل ولا دوبل كتجي هنايا كتمشي لنا تقريبا من 2 حتى ل 107 كيلووات. 107 كيلووات اللي غتعطي تقريبا 130 اش بي. بالنسبه للكومباكت لا فيرسيون كومباكت ما كتفوتش دي كيلووات ما كتفوتهاش 13 اش بي. كيجيو لي بويز هذا بالنسبه لي بويسونس الكبار كيبدا من 150 حتى ل 400 اش بي وفي 600 فولت كاين من 100 حتى ل 1600. لو لا فيديو غتوقف هنايا. لا فيديو الجايه ان شاء الله غنهضروا شي على الكونفيغوراسيون اللي كاينين في ليس ومعين الله.